جد عليكم معناها نهار اللي باش نعمل لي توتو مكياج باش نعديها اكسيليري وهكا وهكا. ما فماش حديث، ما فماش توتو مكياج. aussitôt demandé aussitôt servi. اما مش aussitôt برشا هكا. il m'a fallu قريب شهر باش نبدا لي توتو مكياج. Alors, donc le contexte نتاع اليوم هو توتو مكياج. باش نبدا بان مكياج que moi j'appelle nude mais c'est pas forcément nude. اما après tout هودي بيوتي ماهيش خير مني كي عملت sa propre version تاع nude. هي عملت لون وانا حرة، كل واحد حر. Donc la première étape au micellaire باش نحيو هاك الغبره والاكسي والبتاع البودر والريزيدو نتاع المكياج كان فما ولا حاجه. يمكن نحيو هذا الكل. ذكرتوني لازم نبدا نتعاش. نبداو على بركه الله. نشدو هاك التعاش التالي. لا يوريكم كيفاش كانوا قبل ما نعمل البروتين الجمعه اللي فاتت، لا يوريكم. اما خلي كل شيء بالستره وكها. به دونك عملنا الاو ميسيلير، خليناها تشيح شويه ونتعداو للإيتاب اللي بعدها. جو ني با دو ريغل اي دايوغ il n'y a pas de règle. كل واحد حر يعمل شنو يحب في وجهه، كيف ما وجهه يتعامل هو وياه وكيف ما يتفاهم هو وجهه. انا صباحا مساء ويوم الاحد اكران. اوب دونك l'écran هذايا بي بروتكت نتاع افان نستعملو ديما. يقول القايل علاش صباحا مساء ويوم الاحد؟ يا سيدي صباحا فهمناها فما شمس، مساء لواش ما فماش شمس ولا كي تبدا مسحبه. علاش نعمل اكران؟ كان جيتو تبعتوا الدروس اللي عرفتهم لكم في الصيف في الاي جي تي في راكم عرفتوا الريبونس. اما نعاود مش مشكل. لا بروتيكسيون سولير اي تري امبورطونت مي فريمون تري امبورطونت. علاش؟ مساء فما لي زيكران تاع لي زورديناتور، لي زيكران نتاع تيلي، لي زيكران نتاع التليفونات نتاعنا اللي هكا واحنا شادينهم ونتفرجوا. هاو توتو فاطمه، هاو فاطمه قلبها معبي لكن وهي ماده وجهها تتلبس. حاسيلو هذوكم كلهم ils agressent notre peau ويتسبوا بك لي تاش برون اللي نلقاوهم لهنا. انا داير عندي منهم شويه وهاني نحاول نحافظ على وجهي كيما نجم. وفما زاده لا لوميير البيضاء نلقاوها في الخدم نتاعنا. انا حتى في الشتاء نعمل اكران على خاطر خدمتي فيها ضوء ابيض. ومرة مشيت دايوغ سي الديرماتولوج كي ملادي. كيف مشيت للديرماتولوج قال لي راهو سي اونتر اوتر ا كوز دو سا اللي بداو يوليو عندك دي تاش برون. و اليبوك بور اتر اونيت اوسي ما نعملش ديما اكران. حسيلو انا شو انسانه ما نمشي نلقى حل للمشكله كان كي تبدا ثما مشكله. معناها ولا عندي بدايه دي تاش مشيت وليت نستعمل في الاكران هكا نتاع التجاعيد وهذوك الكل كي يولي موجودين تنتريتيهم. اما مانيش ياسر دون لا برو اكتيفيتي نتاع نبدا حاجات على بكري. خم بالريقي ونكملوا. ديما تسالوا فيا شنو هو الفون دو تان تاعك، شنو هو الفون دو تان اللي تستعمل فيه، شنو هو الفون دو تان اللي تستعمل فيه. اي ما نستعملش فون دو تان مش ديما. ان توكا الصباح وين مثلا نهبط لي فوتو نتاع الخدمه ولا انا في الخدمه ولا الصباح جينيرالمون الصباح كي تبدا ثم حاجه نتاع هكا اللي مدير شركه النعناع شخصيا مستدعيني معاه. جينيرالمون نستعمل بيبي كريم. دونك البيبي كريم دو غارني هذايا لا تانت كلير. فما كلير وميديان اللي انا نعرفهم بالكش فما دوتر تان. اولا جو ني جامي ايتي فان دو فون دو تان هكاكا بالحق ما نحبش فون دو تان برشا. اي اون بلوس جادور لا تكستور هذايا اللي تري ليجير. استعملت دوتر بيبي كريم قبل نوتامون نتاع لوريال مره مي جي با ترو ايمي لا تكستور خشينه شويه وتظهر فون دو تان. حسيلو انا وين تبدا حاجه تقرب الفون دو تان راني ما نحبهاش برشا سورتو الصباح. لو روندو نتاع لوكزا الصباح ما نحبوش برشا. استعملت نتاع غوش باهيه ماهيش خايبه. واستعملت مره نتاع اون مارك مهمه شويه اما نسيتها شو اسمها. سي شيدو باهيه مي رابور كاليتي بري ني با فريمون ce que je voudrais. Je ne vais pas aller mettre Mietal une crème que j'utilise الصباح. Non, franchement, ça ne vaut pas le coup. Surtout quand tu as une crème qui mahaka qui peut te donner le rendu اللي نستحب عليه والرخص والبشاشه. مش رخص برشا زيد 32 براه
اما سو فوت اتان انا نشري فيها ب 14000 حسيب الموضوع مش غير المعيشه. دونك بالليبونج هذه on va venir estamper. دونك لي موفمون هكا خفيف ودور خبز الشعير وكعكم فوق حاول on s'en fout. دونك نحب نقول لكم اللي وانا نعمل في التوتو توا اول نهار خليت فيه قميره في الكراش. انا نمن بالاستا ماتيرنيل، نمن انه اللي يقوله لي قلبي en ce qui concerne قميره c'est la bonne décision et je suis certaine que c'est la bonne décision. باهي on estampe ما ننساوش الرقبه باش ما يبداش فما ديكالاج. بوركوا نقول لكم on estampe هكا هكا خاطر فما شكون يعملوا هكا نو هذاك يخلي ايفي مجلوط هكا كو جيم با دو تو. هكايا حتى شيء. Par contre, ce qu'il faut savoir على البيبي كريم تاع غارنيer c'est que elle ne cache pas les défauts. معناها كي يبدا فما ان بوتون راهي ما تخبيهش، كيف يبداو فما دي تراس راهي ما تخبيهمش. اللي تعملوا اللي هي couvrante mais très légèrement تعطي ايفي بون مي، تنحي كان فما طريف ديسير هكا هو. اما اذا كان عبد مستانس بالفون دو تاعو يحب يرتاح وجهه راهو il sera peut-être déçu du rendu نتاع البيبي كريم. هاني نقول لكم توا ومن انذر فقد اعذر. une fois كملنا نجيو هذايا c'est une poudre libre de Catrice. شنو تعمل البودر ليبر هذايا؟ elle fixe et elle matifie. donc تخلي هاك الكريم اللي عملناها المره الاولى تشد بلاصتها، واكل اللمعه اللي تقعد على الوجه تنحيها، تولي عندك ان روندو مات بالكدا. هذا ديما يعملوها في انستغرام، تشوفوا فك لي توتو نتاع تيك توك. نحب هذيك خلينا نجربها فيكم انتم المره هذه. باش نبداو بالصحيح العينين. باش نفسر الطريقه التكنيك، انا في مخي عندي تكنيك صنعتها وحدي اللي باش نفسرها لكم. on va venir باش نحطوا une couleur claire على البوبيير الكل هذايا، ومن بعديكا باش نختاروا une couleur qu'on va mettre ici un peu plus foncée والا un peu plus clair كيما نحبوا احنا. en fait باش نلعبوا بهم كيما نحبوا. باش تقراو حسابكم كاين عندك partie 1 partie 2 partie 3. دونك سوا تعمل غامق فاتح وتقسم ما بيناتهم لهنا في الكرود نتاع العين اللي هو هوني اللي هو لا بنان، سوا العكس كيما انت تحب. دونك اليوم باش نعملوا حاجه مش ياسر غامقه جيسبر. ديما نقول هكا باش نعمل حاجه مش غامقه تطلع غامقه. نحب الحاجات الغامقين في العين. دونك باش ناخذ باليت هذه et on va utiliser cette couleur. هذايا افتح واحده فيها. باش ناخذ البانسو هذايا. normalement on a référence à la chaléonie. هاي 300 نتاع ريال تكنيكس. هذا باش ناخذ لا كولور et le mouvement qu'on va faire c'est un mouvement circulaire. كيما هكا فوالا. على قد ما تنزل وتدور على قد ما تخرج الجرين تاعي في اللون، معناتها سيتادير لي بيغمون نتاع اللون اللي انت اخترته يظهروا اكثر. قصه لازمكم تعرفوها اللي انا التوتو هذا عاودته لكم 3 مرات. الكلام اللي قلته كرهته، الالوان كرهتهم. donc فما حاجه très importante que j'ai remarqué par rapport les deux autres tutos انه il faut nettoyer les pinceaux. انه البانسو هذا مثلا ديما نعمل بيه مارون خاطر تك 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 نعمل طرف منه ونخرج، انه اشاك فوا نعمل لون ما يخرجش كيما انا نحب. دونك اليوم قبل ما نعمل التوتو هذا خاطر قلت ça passe ou ça casse, soit je vais réussir à faire ce tuto soit je vais arrêter de faire des tutos. donc نظفت لي بانسو قبل ما نبدا et franchement je suis très contente du rendu خاطر توا اللون اللي قاعد يعطي لي فيه البانسو والكولور هي لا فري كولور دو لا باليت. نقايل علاش عاودت لكم لي توتو برشا مرات، على خاطر جي ان بروبليم دو لوميير في داري، سوا برشا ضوء سوا شويه ضوء، وسوا الضوء يمشي ويهرب، ومره تكسرت لي لمبوبه والرينغ لايت ما حبش تخدم. حسيلو يوميات توتو. sinon n'hésitez pas à me laisser vos remarques, vos commentaires, vos suggestions en commentaire. قولوا لي شنو تحبوا نعمل المره الجايه، qu'est-ce que vous voulez voir comme contenu، شنو الخرافه اللي تحبوا نخرفها لكم وانا قاعده نمكيج. نجم تقولوا لي اسكت انا مش باش نسمع الكلام. استناو جيراني يهبطوا من البلاص.
اللي هي اون كولور فيها اون نيوانس دو روز مي فريمون شويتون تشيشه. نكملوا نفس الباليت. توا قررت اللي باش نكمل بنفس الباليت مي جو في شانجي دو بانسو. جو في utiliser ce pinceau اللي هو le 305 de Real Techniques. c'est كيف كيف c'est des excellents pinceaux mais franchement c'est les meilleurs. كيفاش اكتشفتها زاد هذا؟ قبل كنت نستعمل دي بانسو عاديين سواء ناخوهم يجوني دي كادو مع كي نشري مكياج ولا حسيلو. اللي لاحظته اللي هما هذوما لي بانسو العاديين ياخذوا برشا كونتيتي نتاع مكياج ما يعطيوكش لو روندو الباهي، معناتها لي كولور نو سون با اسي بيغمونتي. كي بديت نستعمل في هذوما ساعه جيكونوميز بوكو دو مكياج، ما عادش نصرف برشا مكياج ومحليها الحياة. باهي دونك كي العاده دو لا ميم باليت هذايا غوش باش ناخدو سيت كولور هذايا سي دو روز بودري. يمكن نتسمع هوني اون با فير دي موفمون سيركولير مي باش ننزل راني ننزل كي المكياج على فكره. تاك باش نصور هذايا العين الفوقانيه من غير ما نمس الفوقه باش نقعد اللوطه هوني هكا ساعه ولا نصور في التليفون نقص نتفرج في قميره في الكاميرا في الكريش ونعاود نرجع. بالحق سي اكتشاف الكاميراوات نتاع الكريش. Les gens sont beaucoup plus rassurés. Moi pour ma part الحقيقه j'aurais pu m'en passer على خاطر je me dis que اللي يعينو باش يعمل حاجه باش يعملها بالكاميرا ولا بلا شنو. سي اون فا لا قدر الله مالتريتي ان انفون ولا نحكيو معاه سافا با ولا حاجه بالكاميرا ولا بلاش باش نعملوها. مي باقي تقعد سي ان تروك كي راسور مش كي تتوحش هكا قلبك ينقمش تقول لي خلينا نمشي نشوفها نعمل عليها طلب مي با فريمون حاجه ضروريه. كيش مخكم نقولكم انا قاعده نشرب القهوه ولينا حشيشيه ميرا كيف فارغه. فوالا عملنا غوز توا باش نكسرو عاده شويه. دونك عملنا هوني الفاتح عملنا هوني غوز نجمو نزيدو نبيغمونتيو شويه اي فينالمون افيك ان بانسو شنو نجم نعمل نختار لا كولور باسكو جامبروفيز الحقيقه افيك ان بانسو هكا اللي هو مايل على جنب شويه تاك. Je vais venir dessiner le banane اللي هنا et je vais choisir la couleur de cette palette. Ça, je vais vous montrer la palette. J'adore cette palette. محليها فيها des couleurs ياسر محليها. Et je vais venir utiliser la couleur Fatuma شنو cheesecake. On va prendre la couleur cheesecake هذه. وباش نجيو نحطوها لهنا. Avec le pinceau interne de l'estampe, tac. Quand on estampe, c'est des mouvements circulaires. أنا نحس في المكياج فايق تو. بعدنا على الغوص والبهادين وذوكم الكل. نجيو نحيو الإكسير منا ومنا. ما تنساوش كي تعمل عينك من فوق. ثم تدفيتي هبط اللوطة. صافي باش نجي ننظف لهنا. ننظف لهنا. نتفقد ما عندي شي زايد ما عندي شي ناقص. نمسكو الحوايج بيت. نطلعو من فوق هكا بالكدا باش نفهم روحي. واش عندي واش ما عنديش. Et c'est pas fini. Tout ce qu'on a fait le four, je vais donner l'autre. Qui fait? Je vais le pinceau plat, mais par contre l'autre, je vais utiliser des pinceaux qui sont un peu bien. Je vais la couleur le fait de aller à la ligne de colle. On a l'autre. Ça va aller des crocs, je vais les choisir. Les mêmes couleurs, les amener au four, je vais l'autre. Et finalement, avec le même pinceau de tout à l'heure, باش نجيو نعمل كرو اللي من بالتشيز كيك لا كولور تشيز كيك.
on peut laisser comme ça c'est un maquillage. كيما نجمو نزيدو حاجه كي معناتها كي peut tout changer. soit تخلي حاجه نيود هكا ومحليها وكالم وكل شيء, soit on rajoute un eyeliner. Qu'est-ce que vous voulez? eyeliner ولا مش eyeliner, eyeliner ولا مش eyeliner, عصفور فوق الشجرة يحسب حتى العشرة. Et donc voilà mon eyeliner. Mon fanatique خليه لازم مش ظاهر اما le voilà. Liquide eyeliner waterproof de la marque Essence. Donc الرخص والبشاشة هذا petit comme ça, efficace comme ça. هذا normalement ب 10000, نجم يكون غالي شويتونه مي ب 10000. باش نجرب لكم عين بل وعين بلاش et vous allez voir la différence. التكنيك سهله ياسر. اولا نقصوا من الكونتيتي اللي خرجها البانسو, نشدوا الإيبونج نتاعنا ونعملوا تك نجبدوها, نغزروا اللوطه ونصور. Le dilemme c'est vraiment de le faire d'un seul coup, هكا ما تقعدش تمشي وتمشي برشا خاطر هذاك اللي يعمل اغلاط. فوالا بديت قلت يا ربي ان شاء الله ما يحشمنيش, يا ربي ان شاء الله ما يحشمنيش, خاطرني ان فيت مانيش مستنسه الماكياج على مرايه صغيره. جينيرالمون ساعه انا ماكياج في الكنبه مانيش مغرومه بيه, ما نجمش خاطرني مرايه صغيره ونبدا شاده ونعمل هكا دوك ما نجمش. سواء كاين ماكياج في الدار ماكياج, ما ماكياج نقبلش ماكياج, جا اوكان بروبليم. وهكا مرايه صغيره ونبدا نطبس هكا ما نجمش زاد نون بلو. دونك نعمل في مجهود جبار, ربي وحده يعلم قديش على خاطركم. كاين كي تنقص لا كونتيتي دو ليكيد, فيكو احنا عملناها في بقيه العين هاكم شفتوا ما عاودتش عبيت مره اخرى. لا الكونتيتي اللي خرجها من الاول اللي نخدم بها من بعد حتى كان باش تعاود تعمل غطوش, خاطر كي تبدا كي يبدا البانسو معبي برشا غادي يصير يطبع الحيط. لو فوالا, جو سوي تري فيير دو موا. خلينا نسكت راني روحي بالعين. دونك عندنا عين بل وعين بلاش, et vous allez voir directement la différence. En fait يصور العين ويصور لو regard ويفيق, والاخرى طايحه شويه. دونك نخليه ولا نحيه؟ لازم باش نحيه, نحطوا الاخرى زي توا تقعد حاجه واحده برك كي نكملوا الايلاينر, سي فيريفي سي لو فينيش منا ومنا كيف كيف ولا لا. وهذه ناقصه شويه كيف كيف راهم لي غوتوش نعملوهم بالبانسو فارغ مش معبي, خاطر كان معبي لحالة لا رقص. دونك نفس الخرجه منا كيف كيف, الدخله كيف كيف. تري فيير دو موا. به اون فوا كو سي في نجيو للحوايج, وبربي الحوايج باش نعمل عليهم بوز ونبدا نحكي فيهم بالكدا. الحوايج كي نقول لكم وين نعمل توتو ماكياج ولا وين نعمل تصويره, جو ريسوا اون سونتين دو ميساج على حوايج. اختار اني جاوبتكم على خاطر لي انسانه صريحه وما نخبيش عليكم. حوايجبي ميكرو بليدينغ, وي ميكرو بليدينغ. كيفاش وقداش وعلاش نبدا؟ اولا عند شكون؟ هدى بالخيريه لاك دو بحثه قهوه اوميغا. اثنين قداش؟ اول مره تمشي 350 دينار, au bout d'un mois عندك une retouche à 100 dinars et donc ça fait total de 450 dinars. قداش يشدوا؟ 6 اشهر. بعد لا retouche نتاع un mois il faut compter 6 mois باش تمشي تعاود دي retouche اخرين. الغوتوش اللي بعدهم 200000, دونك كل 6 اشهر 200000. كان تفوت ال 200000 وكي تمشي لها تقولك راهم لي بيغمون طاحوا نتاع الحوايج, ترجع مره اخرى كاز دو ديبار 350 دينار. تفهمنا؟ شنو ثم سؤالات اخرى؟ اسكو باهي ولا لا؟ انا مش باش نقول il a changé ma vie, mais il a facilité ma vie dans le sens où ساعات تقوم من النوم تغسل عينيك تفركهم هكا, تحك سنيك, تعمل ماسكارا وتخرج على روحك في الشارع, ولا ساعات ميم با ماسكارا. في الصيف الوغ لاكا بتاع عومين واحد حاجه لطف طبق على الاخر. Je vous explique ou je vais vous mettre une photo avant.
حوايج ميكرو بليدينغ اللي عمل هو اللي غمقهم وصورهم. لو بروبليم كو جافي افيك حوايج بلي قبل اللي هما محليهم ماهمش خايبين، فارغين شويه في الوسط، ناقصين منا ومنا، ماهمش كيف واحد فيه في وواحد مدور. والاخيب اللي انا كنت وين نمشي نقد حوايجبي في بلاصه ديفيرونت على البلايص اللي انا مسنسه يضربوهم لي. وحتى معناتها ان فيت انا جيمي روبير وين كنت في دار بابا مستانسه باستيتيسيان اللي تقد لي حوايجبي. كي عرست وليت نتعب من المشي لدار بابا باش نقد حوايجبي ونقد شعري، اي دونك جي دو تروفي دوطخ روبير لهنا وين انا نسكن. اي سي با ايفيدون. دونك مره تخطف، مره الطفله اللي نستانس بها تمشي، كل عبد يحب له باش يستانس بوجهك. وفوق هذا الكل انا ما نجمش نقدهم وحدي، خاطر اون فوا هيجوا ودخلوا بعضهم ما عادش نفهم شيء. الميكرو بليدينغ ينجح على خاطر توا كي مشيت ويلو مثلا نشد يطلع الفوق الكل، خاطر لا فورم اللي ديسيني ما عادش باش تعاود تعملها مره اخرى. مثلا لا فورم ديسيني ما عادش تعاود تعملها مره اخرى، تشد تطلع الكل الفوق هكا ودعمل ضربه بقص تك نقصها. يطلعوا شويه شعر لهنا بالشعره نحيهم. دونك فريمون جو سوي 100% اوتونوم افيك حوايجي. دونك توا هذا لا يمنع لي نقعد دو طون زون طون نصورهم افيك سو فارا سيل. هاو سي une poudre, فما 3 couleurs, bon مش 3 2 couleurs وهذا سي ان بو كريمو باش تعمل بهم اللي تحت الحوايج. باش نوريكم شنو نعمل بهم. البانسو نتاعو ياسر محلاه، عندي دوطخ بانسو نتاع حوايج وانا يعجبني البانسو. دونك اون فا يوتيليزي هذا اللي مش غامقه برشا. شنو باش نجي نعمل؟ باش نجي نصور خط من اللوطه كيما نتاع الميكرو بليدينغ بالضبط، خط هكا. ومن بعد باش نمشي نصور شعرات كيما نتاع الميكرو بليدينغ، مش باش نجي نشد نعبي هكا كهو. دونك باش ما يبداوش مغدرين. on cherche toujours un effet راهو ناتشورال. دونك هكا ونجيو لهنا ونبداو نصاوب. مهمش كيف ونعمل شويه بلاص فارغين. انا جافي اون كرانت وانا نعمل في ميكرو بليدينغ لا يبداو حوايج بلون وانا لون، والا لا نبدا كل عتره هكا صويبه. الحقيقه فرانشمون مدام هدى بالخيريه اللي جوست بالحق قالت لي ايش يهمك. وافكتيفمون دايوغ العباد اللي ما يفهموش في الميكرو بليدينغ غارمون وين عبد يشلق لي نعمل ميكرو بليدينغ كوكو انا مانيش نخبي فيه. دونك نجيو سامحوني لهذايا لا كولور اللي قلت لكم لا ان بو كريموز ونعملوا لهنا هكا وديفينير الحاجب وقتاش وفاء وقتاش بدا المكياج نتاعنا. لو فوالا انا بريسك فيني راهو ما قعدنا حتى شيء. دونك تعداو للايتاب الاخرانيه. بون مش الاخرى ديما نقول الاخرى مش الاخرى. باش نجيو للبرونزر اللي مالوغوزمون ما لقيتش البقي نتاعو، اما تو نلقاها اللي هو هذا. سي ان برونزر هذايا دو لا مارك نسيتها شنيا. يا قميره انا خليت الغطاء في بلاصتو ليزي كسرت الغطاء من هنا، اما تو نلقى الواحد ونصاوبه لكم. دونك en fait شنو الهدف نتاعو البرونزر؟ سي با ان بلوش مي il vient réchauffer le teint. معناها كي يبدا التان باهي باش نجيو لهنا هكا يعطي افي هكا سخون شويه. سي كوم سا كون دي ريشوفي لو تان. كي يبدا هكا مكياج نتاع كل يوم تاع الصباح اوني با اوبليجي يقوم واحد يعمل في الكونتورينغ على الصباح. نقصوا شويه في السنطوعه، نعملوا شويه هنا، نعملوا شويه في خشمنا، نعملوا شويه هكا نسيرو نسخنوا الاجواء شويه. بعدها نجيب البلوش. البلوش نتاعنا اللي هو بون انا جيم بيان سو بلوش رفيق دربي عنده 4 سنين تيراكوتا دو غيرنا. فيه 4 ألوان. جو في ان ميلونج دي 4. نتبسم نضحك انها الحياة. اي نمرغد لي جو نتاعي. فوالا أول نجيو للحميم. الحميم
Vu que c'est un maquillage nude, je vais mettre une couleur nude. Ben, je vais choisir cette couleur, ce rouge à lèvres, le mat de Bourjois, numéro 28. J'adore cette marque. Velvet de Bourjois, mais les talons أنا مغرومة بهم على خاطر ماهوش هكا المات اللي شايح الفم كومبليتمون. لي كولور ياسر محليهم. ابخي السوم زاده باش يولي محليه برشا على خاطر اول ما بداو كانوا ارخص برشا من هكا لازم نسكت سي دو روج عليه وتوا ماشيين يغليو معناتها اون بارل دو 34 دينار جو كرو 36 دينار حاجه باهيه. لو طون اللي هو شيح شويه باش نعرفوا شنو نزيدو نغمقوه نفتحوه شنو نقدولو نعملو الماسكارا كي لو دو غوش ياسر محلاه وياسر خفيف. سي با فورسيمون لو ماسكارا اللي نستعملو في الليل خاطر في الليل on a besoin d'un rendu noir charbon حاجة قوية. دونك عستنى نعمل فاست تي في لحظة. قالك باش متمسخش وتبل حتى عينيك. عنده دي استوس يفاتكو ستيفي. ما شاء الله يعطيني استوس لشعري اللي يتنثور. قداش من مرة المكياج كامل يتهلك خاطر عندي مش هبطت وضربت بالماسكارا هبطت لي على وجهي وعاود الفون دو تان وعاود البيبي كريم. قداش حياة مصيبة. أنا محليها. أنا عندي شارع نحات. أنا عبيد تعمل من l'autre أنا عبيد ليه. توا il est très joli avec par rapport aux couleurs que j'ai choisi c'est le blanc باش نزيدو لون آخر خاطر généralement نخلط راني ألوان. mais توا باش نزيدو juste une autre couche. Driba highlighter et c'est fini. Highlighter, c'est cette palette là. C'est la marque Wibo. فيها 4 teintes. Grâce à قمايرة مش باش نجم نوريهم لكم خاطر كسرتها. اوكي نهبطها حتى تتفتفت. مي فما لو روز الفاتح المارون ياسر. احنا باش نعملو حويجة فاتحة طريف غوز. N'ayez pas peur de mélanger les couleurs. Alors le rendu qu'on peut avoir en mélangeant les couleurs, donc نجيو لهنا نعملو شوية highlighter. نبداو نبكسو شوية كالزهرة المنبوبة. نعملو تشاشة لهنا. C'est tout hein. نجمو نخرج نخدمو على رواحنا توا نحيو هكا سيغ تيت